السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا بنات، عاملين ايه؟ سألتوني كتير وانا بشتغل في اللايف من شوية ازاي القعدة طالعة دائرية كده. وفي بنات بتقول انها بتطلع منها سداسية، يعني بتبقى طالعة بشكل سداسي. طبعا لو عملناها سداسية دي مش بتبقى نافعة خالص ان احنا نعمل عليها بوكس، وانتوا عارفين ان احنا بنعمل بوكس. انا هشرح لكم سريعا، انا كده خلصت القعده. بصوا الحاجات اللون ده غلط، صبغه في الخيط مش مشكلتي، والحمد لله انها جايه في القعده بتاعه البوكس. تمام. بصوا بقى، هي ليها طريقه معينه في الشغل، علشان طريقه التزايد طريقه معينه علشان تطلع دائريه كده، ما تطلعش شكل سداسي، تطلعش مننا سداسيه، ولما نيجي نطلع بجسم البوكس ما يطلعش مظبوط. فطبعا انا هقولها لكم، معلش سامحوني ان الفيديو ممكن يطول شويه بس عشان اشرح لكم، واكتب لكم كمان على الشاشه الاعداد من اول سطر تعملوا ايه بالظبط، عشان اللي مش هينفع يفهم الشرح كويس يعني. بصوا، اول حاجه احنا بنبدا بالغرزه الاولانيه دي، بنبدا بعقده البدايه، وبنعمل فيها 6 غرز. بنعمل فيها سوري 5 غرز. عقده البدايه بنعمل فيها 5 غرز. تمام. بعد كده بنعمل تزايد فوق كل غرزه 2 غرزه غرزه سنبله. انا شغاله بغرزه السنبله يا بنات، مش حشو. اهي دي غرزه السنبله. تمام. بعد ما بنعمل فوق كل واحدة من الخمسة 2، أصبحوا عدد الغرز بتاعنا كام غرزة؟ 10 غرز. بعد كده هنعمل ايه بقى؟ بعد ما بنعمل تزايد فوق كل غرزة، السطر رقم 3 سوري رقم 4 بنعمل واحدة حشو و2 تزايد، واحدة حشو و2 تزايد. تمام. السطر رقم 5 بنمشي بيه كله من غير تزايد، يعني فوق كل غرزة حشو واحدة. تمام. بعد ما بنشتغل رقم 5 بنشتغل رقم 6. رقم 6 يا بنات بنعمل فوق كل غرزتين حشو وغرزة تزايد، غرزتين حشو وغرزة تزايد. رقم 7 بنعمل بدون تزايد. رقم 8 بنعمل 3 حشو وواحدة تزايد، ده رقم 8. رقم 9 بنعمل كله حشو بدون تزايد. هكذا انا هنا وقفت لحد رقم 9. انت لو عايزه تكملي يعني تكملي بنفس تكبري اكتر من كده، بتعملي على نفس النمط. احنا وصلنا ل7 بنعمل 3 حشو 8 قصدي سوري، بنعمل واحده حشو و3 تزايد، و9 بنعمل تثبيت اللي هو كله حشو بدون تزايد. رقم 10 بنعمل 4 بقى حشو وواحدة تزايد، يعني احنا بنبدل بس بين كل سطر وسطر بنعمل سطر تثبيت اللي هو من غير تزايد خالص، سطر فوق كل غرزة. تمام. دي الطريقة اللي انا بمشي بيها، وبتبقى دائرية بالشكل ده. هكتب لكم برضو على الشاشة لحد ما انا واقفة لحد سطر 9. هكتب لكم على الشاشة دلوقتي، يا رب ان شاء الله بإذن الله تفهموها. حبيت انا اوضح لكم اكتر قبل ما اطلع بجسم البوكس بس، ويا رب تكونوا المعلومة وصلتكم، وان شاء الله بإذن الله تفهموا اكتر برضو من الكتاب. وما تنسوش تصلوا على النبي في التعليقات، وهنزل لكم الفيديو ده هنا على تيك توك، وهنزل لكم كمان على البرنامج الأحمر. وما تنسوش تشتركوا فيه من البايو وتعملوا لي متابعة. يلا باي باي.